لاباس؟ Ça va، الحمد لله، الله يجازيك، الله يسلمك. مرحبا بك عندنا لطفي. Ça va خويا؟ لاباس؟ والله غير بخير، الحمد لله، الله يجازيك. معنا اليوم فنان كسب شهرة بأغانيه الجميلة في الأول، لا يعجبه أي شيء، وتعتبر أغانيه دروسا للمجتمع ولكل الشباب في كل الأعمار. إنه لطفي دوبلكانو. لطفي دوبلكانو، أهلا بك في نقاش جريء وفي تلفزيون النهار. بارك الله فيك ونشكرك على المقدمة الحية. يعني وش ما يعجبكش في المقدمة؟ اللي ما عجبتنيش اني قلت انه شيء ما يعجبه، donc déjà دي حاجة ما عجبتني. Non non، mais c'est bien، المليح الانسان يعني يشوف وجهة نظر تاع اخر. الرسول عليه الصلاة والسلام يقول: المؤمن مرآة اخيه، يعني ربما les défauts اللي فيا تقدر انت تشوفهم فيا، ربما لانك على اساس تقول هذا الفنان ما يعجبه حتى شيء، et pourtant كان عده امور. هذا الشيء اللي خلى اغانيك كامل تبين في بدايه مشوارك، بينت انه اغانيك ما عجبك حتى شيء، وبعدين لطفي تغير 380 درجه. لماذا هذا الشيء؟ صح، تكون انت مثلا كشاب شعبي تشوف باللي المشكلة تاع البلاد هي الحكومه، الحكومة هي سبب الفساد وسبب البطالة وسبب الانحراف وسبب وسبب سبب. وبعد كده une fois que تبدا تكبر تكتشف انه صح، يصدق ربي كي يقول: ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. سما حتى احنا رانا نشاركوا. لطفي، ماذا بيا برك TVT يعني باش الدين. الدين، لانه حتى الهندام تاعك ما يبينش انه تاع واحد يتكلم في واحد في الدين، لانه الدين كما نقولوا عنده عنده شروطه، عنده شروطه. عنده شكل، صح. حتى لبسك هذيك ربي قال: ان الله لا ينظر الى اجسامكم ولا اجسادكم. يعني حتى اللبسه هذه تاع راك كبير باش تلبسها. كبير في المجتمع تاعنا. لا لا، راك كبير، انت كبير باش تلبس اللبسه هذه. لا لا، justement احنا نكسروا les clichés. مش معنى قال واش راك صحافي لا مش لازم دير الجال خاطرك الجال تاع les 18، لا، ولا راك jeune تلبس جين ويعني دوكا تلبس سروال طايح عليك، تلبس ما على باليش. دوكا تسمى تقول الدنيا تطورت. هذا تطور تشوف في هذا المستوى الفنان الجزائري؟ الدنيا كما نقولوا الحرزه يفوك تروح ديروا يا خويا، ربي يسهل عليك. ربي، حتى الرسول قال: ان لم تستحي فافعل ما شئت. تسمى يعني au pire زيد رجعنا للدين. اكتبوا لي درك يديروا لي النهار تشعل حمراء، voilà، هضر على الدين. بصح المشكلة انك تدعي تعرف كلش لطفي. لا لا لا، jamais تلقى واحد يقول لك لطفي يدعي يعرف كلش. بالفعل لطفي، لا. والدليل على ذلك انه الدروس والنصائح اللي كنت تقدم فيها في الحصة اللي كانت تجوز، يعني نشوفوا والاغاني وكذا، نشوفوا انه الشيء هذا يبين نقص نتاعك في الثقة في نفسك يعني. نقص في الثقه؟ لا لا، مش بقول لي نقص في المعلومات. نقص في الثقه. لا، ثقة الحمد لله. حتى مستوى نشوف فيك والو يعني. إيه، مستوى في وش؟ في كلش. في الغناء مثلا؟ في كلش، في الحديث، في الغناء، في امام حتى اللبسه يعني. ربما parce que هذو يعيطوا لهم اذواق، كل واحد عنده ذوق. وهذا ذوق؟ ذوق، هذا يعتبر ذوق. مثلا نعطيك مثال. هذا ذوق. هذا ذوق، هذا يقدر الانسان يحب يلبس كما نقولوا احنا في عندنا basket، يحب يلبس الجين باش يكون décontracté، فهمت؟ يعني هذم اذواق، هذيك احنا نسعاو بال حتى فنان وفنان وتدعي انك فنان كبير وتدعي انك تقدم ما ادعيش اني فنان كبير. وتلبس سروال طايح وبعدين تقدم لهم دروس ولا اولا انا jamais، والناس شاهدين، jamais دعيت اني فنان كبير. يعرفوني في عنابه، partout في l'Algérie، انسان متواضع. يتبعوك الناس وسروالك طايح. يعني انا الحمد لله سروالي مش طايح، il est large، هم سيري اللي راح، donc il est pas vraiment طايح. après هذا لا يعني انه الشباب اللي يلبسوا سروال طايح نروح نكريتيكيه، لا، هذا ذوق حب يلبس. il faut que نتعلموا في الجزائر la critique. تحوسوا غير على الدراهم، تدعيوا الدروس وتدعيوا في الاغاني تاعكم، ولكن تحوسوا غير على الدراهم. لا يا اخي، لا لا لا، طلب الرزق مش حرام. انسان يطلب الرزق ماهوش حرام يا اخي. انت ممكن تخدم في الحصة دي، c'est normal تدي حقك. تدي حقك وحق غيرك. لا، انت لك لهنا، انت لك لهنا، ça veut pas dire que ذاك الجزائري اللي حياته كاملة لهنا ما يخدمش، وانت جابوك من الخليج وتخدم malgré عندك بلاصه. bon، ربما فشلت في الخليج جابوك، هذا لا يعني انك راك تدي. لا، انا ما فشلتش في الخليج. لا، استنى، الحصة مش عليك، مثال برك، مثال. لطفي برك دقيقه، انا ما فشلتش في الخليج. انا لو فشلت في الخليج ما نجيش نطوركم كفنانين ونطوركم كاعلام. انا جيت هنا باش احنا بالنسبة للجزائريين نفهموها وهي طايره في السماء. لا، انا جيت ثم راك في الخليج، ما قدرتش في الخليج جابوك لهنا وجيت. النهار. لا، لا. donc سما احنا جزائريين ما تقدرش هذه العقلية لا، لا. بمستوانا تطيرها. لا، معليش يا لا، اخي، احنا لطفي، أنا مش جيت من الخليج. حنجيجيوك، ربي اللي دقيقة، شاهد أنا انك جيت من فشلت الخليج ولا ما جيت من فشلتش. الخليج باش نرفع المستوى يا خويا، هذه مستوى حياة الاعلام شخصية. بالدرجة الاولى. الحصة راهي عليا مش عليك. اكيد. مش معليش، راح هذا تحكي في لنا وعلى نقاشنا جيت. هذا في نقاشنا. voilà. يعني باش ما ناخذوش وقت، لانه كما نقولوا رانا انت كل يوم تهدر، تقدر تهدرها في حصة اخرى. donc انا نستغل الفرصة باه نهضر عليا انا شويه، انت كما قلنا نهار اخر ت expliquer لهم تحوس على على فشلت في publicité. الخليج. يعني معليش من لا لا، انا ما نحوس على publicité. واش تحوس؟ لانه انا انسان جيت من عنابه، زوالي فقير، خدمت وانتقلت. تحوس على الدراهم. انا ما شفت حتى منشط يقول انا جيت من الخليج ولا جيت من اوروبا ولا جيتها غير انت بيك. يعني ما تقولش اني انا اللي جبت لكم. عن بالك، سامح لي راح نخش لك معليش ما نخشش في الدين، كن متواضع يا اخي. اكيد لطفي. قناة اكيد نحكيو. النهار معروفة انا بلا خدمت بيك. مع جورج وسوف. وخدمت خدمت وقت مع وقت يا وقت لطفي، يا الانتخابات، خدمت bien وعندهم حصص خدمت bien. مع جورج وسوف، مع محمد عبده، مع هيفا وهبي، مع دركا انت مع بالنسبة لك إليسا. هذوما مقدسين، جورج وسوف. احنا عندنا العنقه يا شيخ، وعندنا ابراهيم بي، وعندنا عده فنانين لهنا اللي ترباو على التواضع وعلمونا بالكلام تاعهم على التواضع وعلى jamais تلقى العنقه يقول لك انا هو الشعبي، العنقه يقول لك اني مازلت نتعلم. نرجع خويا، نعتذر شخصيا للاخ، والله راهو متخلق. تكلمت معك. دير ليش هكا والديك. معليش، درت هكذا خير من اللي ندير هكذا وندير هكذا وندير هكذا. صح، تاع الشيطان هذيك الماسونيه. انت اللي دخلت الماسونيه الجزائر. يا ربي. بالفعل دخلت الماسونيه وبعد الجزائر، وتتكلم عليا انا، على الاقل كنت رافع العلم الجزائري، رافعه في الخليج. نكلمي وين نحكيو على l'équipe nationale؟ لا. bien sûr. عماك في الجزائر كي اعطيني كاسكيت، اعطيني كاسكيت. اني فرطاس يا معليش، يعرفوك على حقيقتك. والله انا فرطاس مش مليح. هاك هكا بنت انسان متواضع. ها يا سيدي، ما شاء الله عليك. ستيكي زيكي بالبريكي شعل. بريكي شعل، زيكي بالبريكي شعل. ضربة هربة غربة حرقة درقة مشنا منا. قول لي كش ما درنا في هاد البلاد، كش ما درنا. الجيريا سم الدم خو مشها عافية، رجعوك شمعة طافية بال système تاع la mafia. هاك ما تزيدش تعاود. ما شاء الله يا خويا، en mode hip hop. ما تزيدش تعاود لطفي. محمود وليت تغني. ما تقلقش علينا برك. non، ما تزيدش تعاود لطفي، هذا هو المستوى تاعكم. يعني احنا الجزائريين. non، فنانين. الفنانين الكل بما فيهم انت، بما فيهم انا. تسمى انت سبيت الفنانين الكل. سبيتهم كامل. والله صدقني لطفي، كاينين اللي خير منك واللي وصلوا بخدمتهم، مش خاطرك راحوا جابوهم، خاطرك فشلوا في الخليج. دقيقة دقيقة برك. تفضل، اسمح لي حبسني. هذيك باش تقول لي خير منك، انا ما نكملش معاك l'émission. اسمح لي معك. يا دوبي كانوا زعفتنا محمود. انا ما كاش خير مني. انت كمال لله يا اخي، كل واحد الى سيتي سازول كان خير منك. معليش انا ما تعس. donc voilà يا ناس، هذه تعلمت ان شاء الله اليوم درس من دروس الاخلاق. فهمتوا كيفاه؟ يعني لازم تفهموا باللي اي انسان يقبل انه كان واحد اخر خير منه، مش ملحة انه الانسان يقول لا واحد ما خير مني وانا جيت نعاون الجزائريين. لا لا، انا كان اللي خير مني، واحد اخر كان اللي خير منه. voilà هذه دروس نتعلموها في الاخلاق. واني وليت انا اللي ندير في الحصة، mais معليش هذا اخ، معليش احنا حبينا نطاكينيوه شوية تغشش بركة، c'est pas grave. ان شاء الله بركة تكونوا على خير. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكون قال لي خير منه؟ شكون اللي خير منه؟ لا هو قال لك ما نقبلش انه نقول لك واحد اللي خير. انا نعرف l'invité اللي تغشش يروح. شفت زهيدة؟ non قاعدين نحكي. وعلاه اخ زايدة وين صغير في صغره، مازال صغير. ما حبش تقول له ماشي نحل الميكرو. لا y a respect، normalement y a respect صح، يا الناس قاعدين يخدموا. انا هو يسمح لي برك بالك قسته ولا حاجة، دي هي برك. تغشش والله ربي يسمح لي برك، هذه je voulais pas نغشو برك. تسمى هذه هي اللعبة، تسمى يغششني ونغشو على الاخر هو اللي تغشش. non parce que هو قال لي انا واحد ما خير مني صحفي. صح؟ قال لي كيفاه تقول لي واحد ما خير؟ قلت له لا كاين اللي خير مني، قال لي لا ما كانش اللي خير مني. غادي نشوفها وحده. ربما الانسان لازم يكون متواضع مهما تكون وش تكون. كاين نجوم كبار عالميين يتواضعوا، تشوفهم قاعدين معاهم يروحوا يزوروا. بصح باين الناس ملاح، والله باين الناس ملاح والله، بصح خدمته والله غالب، faut accepter، c'est un art، faut que تعرف كيفاه كي العراك تضرب دبزه ويضربوك وتقبل وبرك، هذه هي برك. لا ناس ملاح، معليش، ربي يقدر الخير برك. يا اخي حالي normalement انا اللي نتغشش، شفت ما عنديش l'option هذيك. اسمح لي خويا، والله اسمح لي، والله اسمح. تهضر على الاخلاق خويا وقول الاخلاق والاخلاق، اسمع انا مانيش مربي. لا لا لا، الاخلاق. تكلم لي على الاخلاق، اسمع انا مانيش مربي. لا، متربي واحسن تربيه خويا. هذا هو الفن اللي راك تقدم فيه، وهذه هي الاحاديث اللي راك تقدم فيها. finalement ما تصورنيش خويا، روح ما تصورنيش، لا لا ما تصورنيش، روح روح ما تصورنيش، الله يهديك. لا لا، نقلق لطفي، نقلق خويا لطفي. ديها الفوق. non، باش تقول لي انت ماكش مربي هنا خويا لطفي، تتكلم عن الاخلاق، ما تصورنيش خويا، ما تصورنيش. يا لطفي، يا لطفي. الا كان غششتك سامحني والله يا خويا، لا كان تغضب عليا عجل كلمه راك متخلق خير مني يا سيدي. هاي وهذوك نحي الميكرو وسلم عليك، هاني مربوط ها. والله اسمح لي عاوجها ربي. ما تسلمش عليا. بارك الله فيك. يا اخو ما تصورنيش، روح. ما تقلقش يا اخي، راك professionnel يا اخي، دوك الله غالب تسمى. professionnel تكون مع فنان professionnel. ها يا خويا بانيش لي professionnel سيدي، ما تقلقش علينا. تغشش. حاب نتعاركوا باش تفاجئ قلبك. انا حاب نتعارك معك. نتعاركوا، هز الطابله دوك نتعاركوا. ما تقلقش يا خويا، والله ما تقلق. معليش تنحي الكاسكيطه وتحكي معايا. اني فرطاس. غيرت منك، عندك شعر بالجال كي كريستيانو يا سيدي. هاي حطها في يدي يا سيدي، امسحها في يدي. والله ما تلومني يا الاخ، ما تلومش، والله ما تلومني، خاطرك ما نحبش نغضب وما قصديش انك مش متخلق، والله ما قصدي هذه، وربي شاهد عاوش شنو نقول. راك كيف قلتي، راك souligné تي un point très important، الفنان يكفي انه كيما نقولوا وراء الفن، وراء الفن، وراء الفن، وراء الفن، وراء الفن. لما كنت في الخليج وتكلموا لي على الفن وقالوا انه اغلبية الفنانين الجزائريين رعاع. حكمتنا في الخليج درك. يا لطفي، لطفي تخيل انه جالس مع هيفا، جورج وسوف، سلطان الطرب، محمد عبده. هيفا تسمى بالنسبة لك référence. تحبها حاجة كبيرة. bien sûr. ما شاء الله. bien sûr. لا يا خويا، حنا هيفا دي عندنا الالاف منهم في les cabarets تاع الجزائر، donc ماشهم حاجة كبيرة. كي نجيبها نصورك معها ما عنديش اشكال. الله لا يصورني معها يا اخي، الله لا يحطني مع امراة كيما هذيك الصنف. mais اللي ما لحقش العنب واش يقول؟ يقول القارص. لا لا، يقول banane. هي قارصه صح؟ banane. نرجعوا يا سيدي نكالميو الحال، هاي ما تقلقش علينا خلاص. هاي ما عم باليش بيك تقلق يا اخي، انا شفتك حار قلت هذا دوك نبيكيه شوية نشوف شوية المرض، بس انت تقلق وتروح وتجي وحاله. ومازال ما رحتش الخطرة الجاية، لو كان نروح ما نجيش. لا ما تروح، ما خليكش تروح، وندير بيك article شباب. ما شاء الله دير عليا غنايه. لا ندير عليك article، ندير عليك غنايه، انا capable ندير عليك غنايه. انت كبير، شوف انت كبير capable كلش انت. دركا انا نقول لك الحق، في صغري كنت نسب، كنت نتعارك، كنا نتحاماو، كنا نضربوا، عفى الله عما سلف. هادو ما درناهم بكري. هاك حبيت سما حبيت توصل لي بلي كون مازالني كيما بكري راني ضربتك. الحمد لله انك ما عرفتينيش كي كنت صغير. سما لو كان راك ضربتني. لو كان راني ضربتك وجعتك واديتك وضريتك، ولكن الحمد لله كما قلت انا راك تهدد فيا. لا والله ما نهدد فيك، والله ما نهدد فيك، الحمد لله راني درت، الحمد لله ربي سبحانه ساقنا الى طريق واحدة اخرى اللي هي جمع المال وعدم صرفه وبيع عنابه وسيدي سالم. Voilà donc الحمد لله يعني راني باب وليدات، والحمد لله ماهوش من اخلاقنا انه نرجعوا لما كنا اليه. صحابي بالك مازالوا تما. حتى وليد اختك جبت له الباك بالمعرفة. جبت له الباك ولا جبت له ال BEM؟ ال BEM مبروك عليه، جبتها له بالمعرفة. 14 ها 14 فاصل 14 فاصل حاجة ما شاء الله. زوج ولد اختي ولد خويا داو الباك. بالغش هذوك تاع الباك اللي غشوا في الباك. يا خويا بارك الله فيكم، والله بارك الله فيك. تما تاع النابه تما تغششت علينا، فهمت؟ صح والله تغششت علينا وما نلومكش خلاص. وانا والله صدقني، والله صدقني عرضوني قناة نهار احتراما، راني عندي حفلة درك وراني مشني محضر وراني عيان وجيت البارح par respect جيتهم، فهمت كيفاه؟ تما. مشني رايح نوض خاطرك راني مزروب. ووصلت الحصة الى درجه انه ما بقاش حوار، تغششت علينا، ولات قضية اخرى باه تسنى مني اني نسب ولا اني نتعارك. ça y est، ديك كي كنت صغير كنت قدك كنت نديرها. ما كانش مستوى. ما كانش. ما كانش مستوى. كي ما تلقاش واش دير تبدا تهضر في الدين وتبدا تهضر. صح. فكرني باسمك برك، اسمك. اسمي محمود. خويا محمود، اذا كان اسمك محمود، بارك الله فيك ضيفني في الحصه، والحمد لله يعني اول خطره نخش في حصة يعني bien، يعني تنتقد يعني في الصميم. الحمد لله الناس يشوفوا وجه اخر تاع لطفي واللي يشكروه واللي يمدحوه. Non، انا الحصة هذه مانيش راح نجوزها ما. خلاص ما نجوزها. اه، ما نجوزها. طفي المتر، يروحوا جماعة يتغداو، عزيزه من الصباح يستنى مسكين. اذا مش حتجوزها وعلاه ما نضيعوا في وقتنا؟ تشوف هذا المستوى نجوزه انا؟ ربما يا اخي، واش راح نقول لك، واش راح نقول؟ لا، بالفعل هذا المستوى نجوز فيه، هذا المستوى نجوز فيه. واش راح نقول لك يا اخي؟ انا لطفي دوبل كانو عيطوا لي، كنت مقيم وكذا، عيطوا. مقيم في الخليج. لا، مقيم في الخليج ماشي مقيم في الخليج، هذيك من قبل كنت راقد. لطفي وعيطوا لي الادارة ومنا من بعدين هذا المستوى. لا اله الا الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. معليش، نعطيك فرصة لما نكون. ان شاء الله كي نتعلم ونثقف روحي نزيد نجي. نعطيك فرصة ثانية لطفي، ما تكسرش راسك. ان شاء الله يا اخي، هاي ما نطولش عليك. ها. كي يتحسن المستوى ان شاء الله نحكي. ان شاء الله يا اخويا، ان شاء الله يتحسن المستوى تاعنا كل و ما نزيدش ما نقولكش اكثر منا، sinon زيد تتغشش زيد تروح. ما تمشي تيجي لي. Parce que ما بقاتش يا اخي، واش بقات؟ واش حابنا ندير؟ واش تحبنا ندير؟ تسمى حبينا ننطلقوا في حصة وين كيما قلت نباسيو un message la jeunesse تاعنا déprimée. ديما هادوش تعرف غير تبعث. نرجع ندور. دور دور، تعاود تبعث لي message. عاود نبعث message. هذا هو علاه انا نحب نستغل. الرعاع. الرعاع، شفت الرعاع عاد يخدموا في النهار. سبحان الله الذي لا اله الا هو، وعادوا يعرضوا الرعاع. هيا تاع الميكرو، روح هذا اللي كره تاع الميكرو. تهزر معايا هكاك تسمى تغششت. قداش في عمرك؟ اهدر، ما تخافش، قول لي قداش في عمرك. حتى les moustaches درك نخرجوا لك. تغششت، قول لي تغششت. ما خزرة، واش تقصد بها الخزرة هذه؟ قلت لك كون جيت قدك درك تسمى كون نقيسك راك صغير، يقولوا عيب، niveau طاير، niveau رعاع. ربي يهدينا، والله ربي يهدينا. اسمح لي لا غلطت معاك، والله اسمح لي، اسمح لي يا اخي، والله بغضتك في les pendant 3 secondes وما حقنيش نبغضك، بصح ربي يغفر لي برك، الشيطان برك و métier تاعكم صعيب. ربي يغفر لي ان شاء الله. يعني حرام عليا نبغضك، خاطر قاع تهدر لي ربما في حقيقة في وجهي وانا نبغضك. ربي يهديني وربما الحصة تاعك راني نشوفها بصح مش حتفوتها، من تفكر واش تقول راك فيك راك فيك راك فيك راك فيك. دي دروس لينا حنا برك، je suis pas parfait، ربي يهدينا، on est pas parfait. بالك كيما تقول الناس قاعدين يشوفوا فيك تلم غير في الدراهم، سراق، خاين، بايع. ما تبغضش علينا برك الشيخ، هاك خزرت معايا خزرة قتالة، ان شاء الله ما تكونش خزرة تاع بغض، خاطرك مش مليح الشيطان يدخل بيناتنا. وانت كنت تهدر عن محمد وانا كنت نهدر عن محمد ونبغضوا رواحنا على جال ال interview تاع راك هاك وراك هاك. تسمى محمد وعلاه جا، تسمى ما تعلمنا والو من الرسول. تعلمنا والو من الرسول. اسمح لي، اسمح لي، والله اني احبك في الله. اخويا لطفي، اخويا لطفي، ما تقلقش روحك اخويا، ما تقلقش روحك. اسمح لي والله احبك في الله، احبك في الله. حبيبنا لطفي، طلقت روحك. خويا لطفي، خويا. اسمح لي. خويا، خويا، خويا لطفي. اليوم دمعتك كانت بزاف عزيزة علينا وعلى كاع الجزائريين، وكالعادة لطفي ديما تعطي الدروس. يا جماعة راهم كلحوني النهار، قالوا لي النقاش جاري، وهما قال لك رانا حكمناكم، والله لا تربحكم ان شاء الله. سامحوني يا ناس، ما تلومونيش، والله اول خطره يخدموا هذه كيما هكا، صافي با يكلحوني. تمثيل رائع رائع تاع الاخ اللي جا من الخليج. والله نشكركم وان شاء الله ما يفوتوهاش برك يا جماعة، دموع وكذا. وصحة فطوركم، وكل عام وانتم بخير، وديروا الخير وديروا خير واهدروا على الدين حتى تشبعوا. بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا بضيوفنا كرام، قصتي بنهار ما تزعل ما تقول علاه، كل واحد ربي ما عطاه. فنان الليلة معلاه يتقلق ما لقاش كيفاه، ماشي نقاش في حصة رانا حكمناه. نسلفها لك في غناية إن شاء الله. الله يسلمك ويعاونك عزيز. عزيز خويا بارك الله فيكم، ربي يستر الضحية الجاية ما نعرفش شحال يديروا له. السلام عليكم واحد خويا. ميرسي، ربي يعطيك الصحة يوفقك إن خويا شاء الله. لطفي، الله يجازيك.